يجن تنيني ملاسن يكمل لبني نس نواش تيميسا ملا تخصت ادن راح غلطي الخوغر الكامبو ادن راح الناس واهي اللي ادن راح من مما اذا تعذر وكا نيور اكشن يحفظ وحشخ تمورت نيت القورة دي التفة يصبح دي الجنواس نسل غقوا بنادم ور يتقصد يعدو دغيا يقصد ادي الزيرت ملي غيتواف ادي توقيمي البدا تفوق تتسقسي خر ربيع المال يطارو إجداد تغنجن تضفر تعذو غرسنت نيشان توفيت نتوجدن أزور دميغيس وجدن كومبرا قلعن ألمي على حال غيوضن رقبن خيج نتي سارت ورومين نتي الطاوين نسن أخا من دهيا إودر نخلعن تغيلاس نشن يدجني بنادين وفين ثي ورث طواقي بالعند يزيور السني الدوري بدن تخمن أمود ومو ثيورت نواش تغر ثوور ترزم الناس يلا أدفد يودراس نووال الزينن مكولي جن ماني يصقض الناس نيوا ما ينداوم ديبانا الناس منفاق من الطس الناس نواتفاقم ما ينتتوالم بالصح سكناسنا البيوت أخا من غيمي البيتي ميسا البيتي ميغيس البيت نينو جيول كوزينة بيت الماء وردسني خصوالو وردسن تجيمين غاقنت عاد ماين تحواجة وفقان قات ديسنت فغن أدسنت السكن أحن دور نلبهايم دو النور إيا زيضن الناس يلا زيدود لخو أد نشحر رجن الكاس نوثاي حيما أدق الطاجين الناس اللي من غتقد شمك الشلابة أمل بدا الناس نتقاور تبديخ شاغر تغرغر أذي عم الدخان تصوض إشتن ديد النظني جين تتق ما ينتخس تسر سطاجين خبوطة كاز دوشاس دروس نتمسي تق الزك تتحمى تقسي الجنت بصلت هو ناس دي مطاوم تزريت ميسا الناس هاقا ما يندامننا تضحك تنواشت الناس يخصي أدنا مغمامك النومن تكنينتي نيخ مرة على حال سوموني في وش الخمي غيقا غخامينو وردييت غيقسن ويدييت غيقسن الناس ميسا وذوال غير من الحق تحير لبصل دوكسوم تقس توماطيش تيشيرت القصبر تحك إيثن مليح تلقى الملح العطور تعاود اسحرك تروح تقيل تفرغ ستايدي هي الناس ماني لان تخسوين تغطين الناس قاينت مليح دقيجن القراخي الخميد غتاس خالتي ميسا اتزدغ وكا اتنتي ذاوية تسقسخ ميغيس دوزور ننتصفغن اتكمان قد توالي تقارنان ملا وركمين ورتيلين شادي الخاضر النسن التبليت مكوليج دمين زي التبلة الناس مكوليج جن أذيق مين يخص مكوليج دمين غرس دقولي وريم سرويس حد زير خبنادم ذا عفان الطاس ماشي اللي الدخان لا ذا عفان وريصلح يشا دي صغير الضرار شحال الزيس يهلك الهلاك اني عفان يجنوا الجار ماشي بزاف زقامي الزيت يموت ما شورت فهم هادي إيشان نعيو لا تيمغارين القفيتنت الناس نواشت بزاف نيودان هلك الزيس يتكد ولا زي الرهاج ني يخنخ تفرغ اسبانيا دكوكود ريبوبليك السلطان المغربي عجبس الحال ايوا ملات وتانغ يخص الخوة الوقاع هذا نختسقنفا هذا نختق سبيطارات مكل مورد تسلت إيج قيهلكني قيموت سيمانا المصيبة يو المغرب يحكم المخو ورتنشقي قاع ملي يوفا أذن غينتو ندر ورد يري أنغميس من هلكني غنصح من الدرني غنموت المغرب ملي يوفا أغيلي حكان مكناوي كطوف أذان غيحمس النج يتمورت أذان غيمحاس النج يتمورت غربيا وردان قبل أولادي تمنت
من لا يقربش نغربي غرشا نوري في السنتي لا حواجي ديشان الحاج لخمي إذا نغي شاد شان الزلزال نيخشن المصيبة فرحا تخسن ذنورا شير تزويان غنقضع شير تزويان غعدد شير تزو أتزين غيك التجارة إقضان زنوزانتن الناس دي هي الطاجين اللي قتت تسرسد تخمسي تسمح الديس لا ورتتوخشا وهو أذكر الخو تزلغ الديس نظر الخو درت وشي غاس دروس نتمسي يوظف وزور يضفريتي ميغيس تسقسات نديه هي ما تسونا تاي أزور الناس لا ميغيس الناس واه أقمو منو يوزغ سقسان تنت ما ينخف السوالند ننتاسخ المغرب الناس نتميغيس يا ما ينخف السوالند قيمة فرق الشغل المغرب ورخص بو والد الغابت ني علويا تقنديس ما ينخصن نيشاني النوزور يخسري فيا نتفاقنا السن باللي ورثني يسموني والو أكد جوردني مغربيا ثو ديشتن ويسناين المغرب وردان غيتي شوالو يتكرانر من يستكن التمنيات النغ من يطراحن تويت نتي تتن تشين يخفن سني غربيا خدمن نتشين التتعمود الناس ندي هي ماين يتوقرن الخو اسبانيو حسن زماين يتوقرن خلغاتنا المغرب ثو غايا ضبيب اسبانيو من مما غرست روحد اتشكي عاون استمديت الخو اضبيب نتسلخ سواها فكرت نواش تغير كوزينة التسيج خطاجين تلا غياز ماسينيتا التخماني تلا الناس قيل الخو ديال الكامبو الناس ما يمي وردية النيدا غايلي روح غاكي اكيد وم اتزرغ الكامبو الناس نواش وردية غيل الطراحد من تيا غايلي لا غي غامد يوذانو ورغرس نبو منوس امور النظني ملت عدلان واخا يتنواش تتشم يحفظ تهلا سيود السلامي وزور دميغيس تيوشا ادن مساقار ملا غرم اكود الناس نواش تماين تنير الناس واخا بحال والو الناس نواش ماسينيتا شوف واهني غلا مانا بحال والو جيي زقوال ني مسلمن إنما يسا إميغيس أدن راح أدن سروق بخوخام الناس ميغيس إني أكركور ماشي يخام ثوغات دخام إودوني أمي نيشان ثوغات دخام مالخو يسهرورة الزلزال الناس ندي هي أدن مكلو وكا أدن راح مريتنا إنا نواش واحد أدن راح مرة لدنتش خصغة تزرخ مكلون سوينا تاي ويورن بدن الزات يوزرو صبضن هو ناس دي مطاوني ما يسات دراس نواش تمسحاس أمطا تحن باس الناس مالا تخصد أتنبنا ماشي شادا منوس الناس ما يسا ماشي خبنو وخان بنات ورديتيز مكاثو غايلا الناس دي هي نيشان ماشا ما ينداس غتقد يويت الزلزال وريلي من غنقي الطبيعة الناس نواجد تطوين الناس دي ميغيز وريلي ما يمي غتسخسرت الخضر منن ما ينيداو ميبانن هذا استعاود من البني اتتكرام الناس هاي اللي ما ينزيد غنبنا ولاد ميغيس شازق مور نخدم مليح شازق مور والو يتاو يترى الناس نواش هذا تدبر النيت ديال الخدمت ورتبوتشا الناس دي هي مالا تدبر تاس ديال الخدمت سيمانة الخير مني هذا ميرني ذكوسان اشم يحفظ اميرني انور ورنسين ممكذام الخير منهم ممكذام غنر الخير منهم على مي غذولن نتنواش وزور دميغيس حقاقتو أردو متنيغ ماسينيتا تسازولا وناثو غتخص التاس عليكي داسننا مشاقا كي غاكي تستي وشا أدن مساقار مالا ترشقاوم
الناس ميغيسني قطعات الطس بروسدي حناس شوية نشيكي غرس اللي عادي يقفل شوية ماشا ممكن تبدل وري السين ولا ديجن مرة يتبدل من لا يخص وري اللي ما ينقصحن انشن بنادم ورغرس الجنو بريد وري السين ما انت بريد غيطف وخا يخص انت اذي يطفى بريد الناس يوذان ورتتجين سخروض ناس زليف سوالنا كيد سام الخميس سوالنا كيد يسمر الناس نواشت ملي مكول يتجن يتاوي دقخ في الناس غايلي مليح ماشاهم يتغاتينيد يتجني التادف دي الصحة والنظني وكخمشك مام كيداس غتقد باش اتتفكد يوضنت غير وخان الناس نتنواشت بندولني ما ينتنانت تتجيون انت الكامبوني عاد ننتصد ندولي اللي ملا تخسد وردا يقيم عاد ما ينغنق صافي نزرا نكس مزري شويت ورسينا ملمي دغناسد نزدغ ملمي ما تخصمت ناس نواشت الناس ندي هي قيمة اكيد نخ شويت نوسان وكاتو سيمد قنو ما كيدو من الخو من ودوال وإيد غتقم سقر ميسا تيوش الناس مسلقانا كد ماسينيتا اننا سدنا خمشن ومكان دا صبحان خل بحر هذي اللي عمر صورة نظري جبدنا بريد يوضنا مكان ديتو غيلا وزير باباس نتنواشت بدن مانيتو غيبد قيمن ديال القهوة إيتو غادي يتغيما وركين بزاف يدفخسن سيفاو يعقل تنواشت يروح غرسة داس يزولا يعجباس الحال يتنواشت الناس يسمعون نينا كيدس الناس هذا كيدسني يقيم من لا يخس يستنزف يجر الكرسي يقيل بدان السوالم مسفها من دغيا ترشقاس يسيفا والطاس ينسن وذنتي يجن 5 مينوت من لا تخسن يوض خام يدول تستقصد ماسينيتا ما أتفغنا ديسني يوجد شوي العوين أتجرني دار مكرم أقورني يسكن سنسيفا وما مكتو غيلا ومكان دقا كود نوسبانيو وما مكيد واللخو في مرة يتوخرب لباركي فرماسيا تسبالين ومان إجليسيا شي قيم لاطر الناس شوالو هذا ستين يتعمر سيماتوغا ذي النيشا يوسسن بلاز السقسان السيفا وما يسنشن الحميس دا صبحان يناس نواه السنغي الجن وردي اللي ما نحسن الزيس ويورن يسيد فيتن جرشن شن يخامن وردين يتبان شن الحميس بدان تم بدال نتي الطاوين يوضن غير طبورت الناس ندفت استعجبن السقسان تمد الحميس يناس نواه ماشي رواحو كأذف يخص هذاك يتستكست ملمي تنواشت يرضى ياس دماين إذا سيعاود باباس غير البال الناس النغاك وديتشي بابا الناس واه ودفن تلقات تمغارت الناس ترحب الزيسن السيد فايتن وفين ميتسن يتيرات سازو الناس تصغيميتن يسقسد نسيفا وخمين غسون الناس من تقيت دولني دنتا يناس إنيت من غتسون النهلا ما السبحان الناس إذا كنا من تقيت دولني قاسنا تايش حر زين نعناع ما سينيثا ورد زميرة تصبر ورد هني ألمي تسقسا تنواشت خمانيس تسن تعوداس نتحاجيت زيليف أليا سقرن سيفا ويسر السنيات يقيم هذي فرغ يروح غرس ميس يقين اس خفوت الناس نواش ترواح يروح غرس باباس يستعجب الناس ورسينا من كيداس يقا وري الطريح شاد غيا غير يودان تصغيميت خفوت الناس نرزيت تقودني حنجيرن ما يمي ورسينغ الناس ما سنيتا حنجيرن تا كانت طاس زي بنادم ورطريح نشاغر البراني يموا هاد غيا يرقب خول النم ثو دف خصن تمغارت نسيفاو ثو فميس دق وحشوش نتنواش
الناس نمين داس تقيت يوسد غرب الناس لا غير خاس يوسد ترني تغيميت تكوني يزيد ووال انشتير منين دق مسفهام اير منين دق قرب غير يجن والنظني تفغنو ميديا اتقابل فان باش ورداس تحرقت كنيفت ما سيني تتغاب خصن تبدا تتخرص ديما ينداس توغا تقارت نواشت ثوفا يا والد وني ورديس بوشك تدرت ماشي دي ضروط نواها نبلا تيري تغيمة تخوى ماشي تيري نراجي رجا الزي الزيك راجير مسين يصوض غير تزقى يفيت تروح مرة تشقق يسقسى سيفاو ما يكذ ولاد الزلزال توالي غخام يروح ينس لا ألميثوغا إيرومانيا تقل المويي الجين من خصن توغاس دردوق الماينات دقي ذرار حيما أد السهوان أزرو أزيزة وكف غن خيوذان شي توهدم شي توضيع المخزن وذان غي السين ورخنا غي يعقل ذولا غير وخام وفون دي هي يمرني خس الحال دغيا ثوتا دي السنيان يجنو بضيب دم دوك النباباس وريكي والو ثوغا تاكيد صندوق وخام يخم يلحمو تكيتا نقول الناس من غير هناك ماشي تشن الحاج تاع فانت ماشي خاصة دسنك التحاليل ذمن ملا نفاديس الشا اتنكسي غير السبيطار يفقت الناس اللي هي ميني لا يقار ونيثي أذمتغ ورتيد في السبيطار ني بعد ما السبيطار والنورني يزيد نحسن الزيس يضبيب مرة ديك الزارن فيرميرو ترد زون غير ويغايا كرن كروش الحرام الماكلة إذا سنتوين فاميليات ضم عنديس تكس ناسن شحال ديني طراح الدرم تفغن دموتن يشنت ولا يجن زريناس أرزينا صدار كسين تغير كلينيك حما الخوشك التعاون دغيا أمزوار قاع ناس خصي شك السرسة 8 دم زوار لاباس غرسيج يجنو ماس دي فرنسا يبدا كيت ملي ورغر سويت غي عاونن أدخسي كوكارو تير تزيد تواق غير 7 تمديد أضبيب وديوسي ألميتي والشمس غير 24 نتاي يتمتز الحريق يتنعدام ورداس درين قاعن غميس لا البنج لا والو يمطاون التقننين السفان سنتا قيي دا أكيد سبدخ ألغات الجنفة الناس ندي هي دنتش دلان فيرميرا مغرط غلاو ورزيشاني سبيطارات قاينت دي تمورة دي لاني وداد مذي الغابثو ورداشا وريليشا ويخنخ غيس خير رقم ننام إتجني يدر غلطن ديس إجين تكديم تيين غير تمديت تروح يشتن غير السبيطار الترزو خيج نفوس أدزيس تفدل سكسو إيشان ييج أدست بلع قموم أدست كرفي دار نفاق ذكيدس يسكر ثغويت ترولل وملي تتفن أدس نتوشي جن 20 درهم وكا أدس رزمن خدمن ختمنيات ماشي أتسقن فاني مهلاك إن علىها جيفة رحت نواش تدس تصغ الدواء تمساقارك دي جمدو كدا قديم يسقسد خماك تقا التقيم شوية الناس أوادن ملت خصت المساقاتي وتشانيغ السنضني أذن خم من دان غي السفغن مرة يتنغ وكا أدنى التصل الناس وذمي الخو يخصي أتقلع أتصغر الدواء يشنت مهلوك إن الصافي دوني الخمني تقنف هذه هي تعقب مكثوغة اللات الناس مايسا خندق شوي أدنفغد نسار شوي الناس مايسا الصبر أدخل ملخ شوية كوزينة
وكأذنك ذي ثوورت فغنتو دفن ديشان ديك الزناقي توالنتي ودان غير ديسنتي يسقدن وتسلنت غير تعرفت على حال ينقل باسنت المجاج تحانتي ذي غاية تفنتي غربيا عفنت ألم يخصنت ديور انت ضرب وحنت عادي يسليم دقيج نتحانت السوال تاريفكت أزور دميغيز القدنا غايلي وقع سنتشا وروفين ما أدفغنا تخصن ترزون ني غادرجان إجن وزين تساعد ملا والو أدخل من مغقن سليني المفتاح ذي ثورت يدوذ ديس نشوايب وحبل حضان ويدغيس سيجن وفين ماشي شدني ثنتي تنواش تستغدن تخلط لفرحة أكدو خيق غبو بشن تسقساد نتنواش تخمين غيوغين عاود ناس تحاجيت فغانا تخصن ترزون ماشا ماني صغكند ماني صغاراحا رزين فغمرت مساقارن أكيد سنت خوبونت ثغع على حال يجني كذب النظمي عقبا غير وخان خصنا بنورن سقسن ثنت خماني ثغا والضرند عاود نتاسن يبدا مرة يضحك سقسات الميسا خماني سكيني ريفيا ينس وزور يمزهورة يسكيدن الحسن لحسان باش دي هنا زي حلسن سن شي شغرنتن امزهورة زقار رول الطوموبيلات شاور ذايو في بومكان يروي البرا لخومك تزرين تيدول الريفني غربيا كين تخييج اثنين تمنغان يتجند غربي والنظني داريفي غربي يقاري وريفي الريث تمنياثينو يتوالات نتزقار رود داريفي التغيلاس داكيد صراحة يبدا يتحش ميثنت أداكيد شهدنت الناس ميسا ماين خاف غنشهد نتشين ورنزريشا رنينا كيد سنشان وساني ميزيدا ناس ندقو سانو إذي يقورنا دنيور تنوشت الناس ممكن ما تخصن وغريب ومنوس إني ذي يواهم المي حما أدقى لحسابينو والطريحة غدي الغلط من مما تخصن أتكني والسوبخ أصدقين أضراحا تصبح دي هي تسحوس شوية الناس ميسا وريلي ماني غنراح لخو دا العباد نيور ورد زمر غتتجغمو ملا أيور أذي يقيم ومنوس ولينو وردي يسمح ألغت بد خبارنا الناس أتتوالي تشرورود أم تسكور لخذني شنا ملا نيور يعجباس الحال يتنوشت بزاف قدما يسات الناس ورد توتشا لخميغة راحن أذي يقيم ومكان يخوى